لقيتوني. صافي c'est bon، دزت la douane، انا غادية راجعه للدار، ما سخيتش بالمغرب. عرفتي vraiment واحد البكيه راه شداني، ما يمكنش، vraiment vraiment ما سخيتش ب la famille، بالاجواء، بالريحه ديال البلاد. mais كيف ما كتعرفوا لكل بداية نهايه. حنا دابا راجعين، ان شاء الله تكون بداية جديده، تكون سنة جديدة مليئة ب tout ce qui est positif ان شاء الله، وكاع les objectifs اللي دايرهم في بالي نحققهم ان شاء الله. juste que je vais essayer انهم يكونوا des objectifs smart. Sinon بقاو معايا باش نشوفوا ensemble كيفاش غيدوز هاد ال trajet هادو حنا راجعين للدار. Et aussi مخليه لكم واحد la surprise في la partie 2 ديال la vidéo، bien sûr que la même vidéo، شنو جبت معايا من المغرب. دابا جينا ناخدو un café كيف لحقاش الصباح نضنا بكري. هادي je pense راها شحال الساعه؟ 6 je pense. 6h19. باش نشوفوا الساعة، كلشي دابا شاف الكود 6h19. Bon، حنا دابا جلسنا، خدينا لونز خدا كافي، خديتي كافي نتايا وانا خديت chocolat chaud. نفطروا هاد الصباح هذا، ماشي زعما شي فطور ولكن نقضيو وصافي، هذا ما كان. توحشتي فرنسا ولا توحشت فرنسا. سخيتي المغرب؟ اه، سخيت بالمغرب. حشومة ولا لا؟ ماشي سخيت بالمغرب، كل حاجة وبوقتها، فهمتي؟ اه oui. شفنا اللي شفنا ودرنا اللي درنا، دابا نمشيو. OK، انا صراحة ما سخيتش، انا le contraire ديالك. المهم دابا حنا ركبنا، واحد قال لنا طنبو هبطي من الدروج. إيه، منين هبطنا لقينا راسنا لا طيارة لا دروج لا والو. Du coup on a décidé اننا نقلبو حنا راسنا على فين جات الطياره. الله يخليك، عرفتي شحال وانا كنضحك، راه impossible، impossible vraiment، داكشي catastrophique. المهم دابا رحنا ركبنا، رحنا جالسين، الحمد لله على كل حال. و bien sûr واحد الحاجة اللي ما يمكنش نفرط فيها، راه قلتها له قبيلة، محدك تزوجتي impossible انك تجلس حدا السرجم. كاينه ولا ما كايناش؟ ياك ديما كتديري ديك البلاصه. اه bien sûr، علاش هادي فيه الشك؟ ايوا ها انت قولوا، خليو اه في جلستي تما. les commentaires. ماشي مشكل، ما نعس اصلا. قولوا، خليو في les commentaires واش عنده الحق ولا ما عندوش. المهم الا ما عندوش الحق راه bien sûr que انا اللي غنبقى نجلس فيها ديما. الا عنده خليوه لي، خليو له un commentaire، قول لكم يقدر يجلس pour la prochaine fois، ياك؟ صافي. دابا راه قربنا ننزلو. إيه، قبيلة كانت الطيارة شوية بحال هكا هابطة وكانت واحد la vue صراحة زوينة بزاف. Et malgré que c'est دابا راها بحال الا كتبدل la voie ديالها، راه واحد la vue رائعة رائعه. المهم حنا دابا رحنا وصلنا الحمد لله. واحد البرد ما نعاودش ليكم، راه ميمكنش. شنو هو الاحساس ديالك في هذا البرد هذا؟ هذا choc سميتو choc thermique. واه c'est vrai والله. كنا في 15 وكنشكيو، دابا ولينا في moins 5. هادشي واحد البرد راه impossible. دابا حنا رحنا خرجنا من l'aéroport وكنشوفو كنقلبو على un taxi باش نمشيو la gare. عرفتو مكانش كيطيح، راه ميمكنش. في المغرب كيسحاب لك هذاك هو البرد، ملي جيت لهنايا واحد البرد impossible. هي c'est bon، حنا دابا لقينا تاكسي، غنركبو باش نمشيو la gare ديال ال train. حنا دابا رحنا ركبنا في ال train، et حتى لاخر لحظة عاد عرفت بلا راه حنا قطعنا la correspondance. Du coup غادي نهبطو ب les valises ديالنا، الله يخليكم، غنهبطو عاوتاني غنعاودو نركبو في un autre train، sinon كنا غادي نتسناو واحد الساعة de plus باش نقدروا نركبو في ال train اللي غيدينا للمدينة فين ساكنين. ايوا كيف ما قلت لكم عندنا 13 minutes ديال la correspondance، mais انا الصراحة vraiment بدا كيبان فيا العيا. وانت عييتي ولا؟ شوية ماشي بزاف. Ça va، ça va، mais صراحة العيا. Et انا بعدا جاني واحد le choc thermique لحقاش كنا في 15 degrés. ومنين جينا لهنايا لقينا -2. شي -2 ولا -3، كيصب شوية الثلج. اه، وكيصب الثلج، راه ما يمكنش، راه vraiment كاين البرد. داك البرد اللي كاين في المغرب راه rien à voir مع البرد اللي كاين هنايا. ايوا معليش، صبر صبر. واخيرا وصلنا. ما نعاودش ليكم شحال راني عيانه مع الثقل ديال les valises، مع ال train، مع البرد. oh my God، داكشي راه بزاف بزاف بزاف. ما باغيش صراحة ن partager معكم الطاقة السلبيه، mais هذا هو السفر، راكم عارفين. ماشي طاقة سلبيه، ولكن فهمتي كتعيا، vraiment épuisée. دابا راه le monsieur مشى يجيب la voiture باش نحطو فيهم les valises، puisque المهم عنده je pense واحد 2 minutes aller، 2 minutes ديال ال retour. Bon، نتسناه على ما يجي، ما عندي ما ندير. كنتسنى في la gare. ايوا صافي، عرفتي هنا الدنيا خاويه، ما كاين حتى واحد، كاينه غير انا و les valises et quelques personnes. Mais الحمد لله، الحمد لله، وصلنا على خير وبخير، هذا هو l'essentiel. ايوا صراحة اش غنقول لكم، المغرب كيبقى واحد ال cas exceptionnel، كيبقى بلادنا، كيبقى فين عشنا، فين كبرنا، فين تربينا، et cetera. صراحة ما سخيتش، ما سخيتش ديال بصح، ما سخيتش، mais هذه هي الحياه، هذه هي الحياة. ومني كنت جاية في الطريق كنقول يا كون غير زدت شوية، كون غير زدت شوية، mais الا زدت ما شوية راه ما عمرني ما نعاود نرجع لهنايا. ديما غنبقى نقول نفس الهضرة. Du coup حان الوقت للرجوع. Enfin جا le monsieur، ودابا يلا غنحطو les valises في la voiture باش نمشيو للدار، ولكن انا vraiment غنكون تجمدت بالبرد. والله والله هنا واحد البرد راه impossible، impossible. Bon، جينا دابا ل Intermarché، خدينا des plats اللي هما واجدين نقضيو بهم je pense. انا المهم انا كناخد صراحة غير داكشي ديال الحوت. غناخد هادي وغناخد quoi d'autre؟ Je pense هادي حتى هي كتعجبني صراحه، ملي كنت في stage كنت ديما كنقضي بها. C'est tout، هادشي صراحة اللي غناخد، وفي الليل ندير شي حاجة خفيفه، ديك الساعة غنكون ارتاحيت. Enfin غنكون وصلنا للدار. عرفتو راه شحال راني انا فرحانة لحقاش وصلت للدار، راه ما يمكنش. عرفتو الطريق، فقنا مع 4 الصباح، دزنا من او عندي واحد les plantes طاحوا ليا. المهم فقنا مع 4 الصباح، راكم عارفين l'enregistrement، la douane، نركب في الطيارة، وصل تاكسي، سير ال train، la galère، la galère، mais الحمد لله وصلنا على خير وبخير. الحاجة الوحيدة اللي غندير دابا هو غادي نمشي ندوش، ناكل هادوك les plats malgré que ماشي صحيين، وغنمشي نتخشى في فراشي ونضربها بواحد النعسه ما نعاودش لكم. وإلا قديت في العشية نكمل Stranger Things، حيت vraiment كنحماق على هذيك la série، ومع كنت مشيت للمغرب ما تفرجتش فيها، du coup خصني نشوفها. Et voilà، sinon حتى الغدا ان شاء الله ونتلاقاو باش نوريكم شنو جبت معايا من المغرب. صباح النور عليكم، j'espère que vous allez bien. نتمنى انه الاحوال ديالكم غادي على خير وبخير. هذا غيكون le deuxième jour après bien sûr les vacances. ما نكذبش عليكم، راني tellement عيانه، tellement fatiguée، ما يمكنش، ما يمكنش، واحد العيا راه فيا impossible. Le premier jour مشيت تقديت، خديت كاع داكشي اللي خصني باش le deuxième jour قلت غادي ن partager معاكم الباروك ديال المغرب. Et aussi نوض ن attaquer الدار، حيت الا وريتها لكم غادي تخلعوا. Du coup يلا ونشوفوا ensemble شنو جبت من المغرب et après نوض نجمع الروينه اللي عندي في الدار. عرفتو جبت معايا بزاف ديال الحوايج ما كنلقاهمش هنايا في فرنسا، من غير لا شي نهار مشيت لشي محل ديال العرب كنلقاهم، mais vraiment avec واحد le prix اللي هو طالع بزاف. Et داكشي ديال العشوب ديال الشعر et cetera، لحقاش شعري مشى فيها، جبتو معايا من المغرب، حيت هنا راكم عارفين كيكون بارد، ماشي كلشي كيشريه. Et الا لقيتيه وكان عندك الزهر، خصك تقلب عليه في شي حي شعبي في وسط من باري، يعني vraiment خصك تسافر عليه، وانا ما يمكنش chaque fois يا اختي نبقى نمشي نسافر عليه. داكشي علاش j'ai décidé انني نجيب معايا stock ديال واحد 6 mois minimum، الله يخليكم. ايوا نبداو باول حاجه. صراحة ما عرفتش، دابا راه جيت انا داكشي حيدتو من la valise بحال هكا تك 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 ورميتو، ما عرفتش، ما ستفتش داكشي باش نوريه لكم بالحاجه، يعني par domaine، صحاب يعني في les achats، non، par famille، يعني مثلا la famille ديال العشوب، la famille ديال الماكله، la famille ديال هذا، la famille ديال هذا. Sinon المهم غادي نوريكم داكشي هكا وهكا وهكا وهكا. Bon، اول حاجة اللي هي الصابون البلدي. الصابون البلدي خلي عاقلة عليه، خديت من عند العشاب، خديت aussi من مرجان، لحقاش انا الصابون البلدي ديال مرجان كان حماق عليه، كيحيد الوسخ، شي حاجة فيك قديمة هو كيحيدها لك 100%. المهم خديت هذا صابون الاسود بالزيوت الاساسيه. صراحة انا مولفه كناخذ هذا ونا كناخذ حتى ديال بزيت الزيتون، vraiment غزال، la marque ديال تيا. الصراحة غزال غزال، هو غالي شويه، داير واحد 50 درهم، mais la qualité ديالو واعره. حتى الكياسات كناخذهم غير ديال la marque تيا اللي كاينين في مرجان، لحقاش ماشي حورش et الوسخ اللي كيكون فيك كيحيدو. خديت شي لعيبات ديال المغرب يا اختي، هانتوما يا لالا، هذا كاشكول ديال المغرب، مغربية وافتخر. خديت شي الراية ديال المغرب، ها هي. هادو كنت خديتهم في مرجان، هادو كنت خديتهم في مرجان باش نشجعوا يا اختي المغرب، نشجعوا المغرب ديالنا. خديت التمر المجهول، ماشي خديتو، عطاتو لي الام ديالي الله يخليها ليا وكنسلم عليها من هذا المنبر هذا. جبت معايا الحلوة، جبت معايا الفقاس، وجبت معايا كعب غزال. انا ما عنديش مع الحلوة بزاف، دوازاتي ما عنديش معاه، mais mon mari عزيز عليه الحلوة. Du coup قلت لماما ماما صايبي ليا شوية ديال الحلوه. Oh my God. المهم جبت معايا كعب غزال، et جبت معايا الفقاس. ايوا شنو جبنا اخر؟ ال flan، هو كاين ال flan هنايا، mais كاين هادوك les boîtes الكبار، انا كنبغي les boîtes الصغار، كيديروا لك واحد la quantité اللي هي صغيره. انا اصلا ما كناكلوش بزاف، mais بما انه جاي رمضان غنحتاجهم. Du coup خديت جوج، yes خديت جوج ديال les boîtes ديال ال flan. عندي ال flan كبير، mais هادو كيجيوني trop pratiques، لحقاش الاخر كيخصك واحد ال quantité كبيرة، وانا كاينه غير انا و mon mari. Du coup c'est pas la peine انني نبقى نضيع في ال flan، نبقى نشري واحد كبير على والو. Du coup خديت هادو الصغارين. خديت الكويسات ديال اتاي traditionnel، ils sont mimi. شوفوا لي على الكايات، شوفوا لي على الكايات كيفاش دايرة. خديتو يا اختي السرتله، ماشي السرتله، المضمه يا اختي ديال الذهب، ماشي ديال الذهب، ماشي ديال الذهب، ما تخافوش، المسيميمات. ما تخافوش ما تخافوش، ماشي ديال الذهب، غير ديال الجالوق. راكم عارفين كتجي مع القفيطن مع التكيشيطه، داكشي كيجي traditionnel ديال الطقطق وداكشي. كاين un autre carton ديال التمر. et فين ماشي ماسك، فين ماشي نيله صحراويه، فين ماشي حنه، فين ماشي شي سدر، غتلقاوه عندي. كلشي جمعتو من عند العطار وجبتو. المهم هاد les sachets هادو كاملين عامرين بالحنه، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا، mais عامرين بالحنه بالزاز، المهم بعشوب ديال الشعر، يعني بالتبريمه، بداك التخربيق. يعني هانتوما ها هادي ثلاثة ربعة و je pense y a d'autres mais je me rappelle plus فين كاينين. je pense هادو اللي كاينين غير هادو. et aussi خديت النيله الصحراويه، je me rappelle plus فين هي، mais خديت vraiment بزاف بزاف ديال التخربيق هذا ديال le corps. خديت aussi ال masque ديال بالنيله الصحراوية pour le visage. j'ai jamais essayé هاد les masques هادو، mais je vais essayer هاد المرة ونرد لكم الخبر كيفاش داير داكشي. النيله يا اختي، النيله وما ادراك ما النيله. الناس اللي غيقولوا لي واش هذيك النيله vraie، واش ماشي vraie، واش هذا واش هذا. Moi aussi صراحة ما عارفاش واش vrai ولا لا. راه كنت درت une vidéo اللي كنت مشيت فيها تافيلالت، وكنت مشيت عند واحد العشاب وكنت صورت لكم كاع داكشي اللي خديت من عنده وقلت له يشرح ليا et cetera. الا بغيتو تشوفوا la vidéo راه كاينه في la chaîne YouTube ديالي، غادي تدخلوا تقلبوا على je pense Travel صحارى ولا صحارى Travel. المهم sinon غنخليه لكم في l'écran هنايا وسيروا قلبوا عليه. المهم راه داز واحد ال vlog واعر، تمشيو تشوفوا. et aussi d'autres choses اللي خديت، الخليع. شكون كيحماق على الخليع؟ انا كنحماق على شي حاجة سميتها الخليع، كاع فواسا كيحماقوا على شي حاجة سميتها الخليع. خديت هذا ديال مارجان، aussi d'autres masques. المهم داكشي راكم عارفين ديال الصابون البلدي، هذا خديته من عند العطار. كنت aussi خديت واحد ديال الصابون البلدي بالنيله، mais je pense كنت نسيتو ما جمعتوش مع التقديه اللي كنت خديت عند العطار، du coup خلصتو ولكن ما نسيتو ما جبتوش من عنده تمايا. المهم راه قلت لكم كاع الصابون البلدي ديال المغرب كامل، les masques كاملين، العشوب كاملين ديال العطاره جمعتهم عندي. غيقولوا لي واش ما شدوكش في l'aéroport؟ انا براسي مصدومة كيفاش داروا ما شدونيش في l'aéroport. فلون واحد اخر. المهم اتي السبع غنوريكم واحد الحاجة غتصدموا منها، صابون الحماره. عرفتي ملي كنا مشينا نشريو من عند هذيك العطار، صار ماشي هذا عطار واحد اخر، مشيت عند هذيك اللي كان المهم اللي مقابله عنده تما، قلت لها كنت اختاريت واحد، ما انا عارفه كي صابون الحماره معروف قال لك كيصفي الوجه. قلت لها انا جمعي لي هذا وهذا وهذا وهذا، وهي تقول لي شوفي راه هاد صابون الحماره هذا راه مزيان على هذاك صابون الحماره اللي خديتي. وانا نقول لها شنو هو الفرق؟ راكم عارفيني انا فين ما نمشي نشري شي حاجة شنو هو الفرق، كيفاش عرفتي دير هادي، كيفاش هادي، كيفاش هادي. المهم عزيز عليا نسول. قالت لي لا راه هادي معروفة et cetera، ريحتها زوينة نينا نينا نينا. قلت لها صافي عطيني الصابون الاحمر هادي ديالك نشوفوها كيفاش دايرة. et voilà خديتو، وصراحة j'ai jamais هادي la première fois غنشري صابون الحماره. تا هو راه حيوان عادي بحالو بحال كاع الحيوانات. خديت الخميره وشي الخميره هنا ما كيلقاهاش صراحة، ما عرفتش واش كاين شي واحد هنايا كيبيع الخميره ولا كاين شي نوع، انا ما عارفاش. المهم ما لقيتش الخميره، et كنحتاجها مثلا لا بغيت نطيب بغيريرات ولا شي لعيبة بحال هكا كتحتاج بحال هاد الخميره هادي. خديت واحد الزيت ديال الشعر، هانتوما سميتو مرزوقه 10 زيوت للشعر. المهم هذا كنت خديتو عند واحد العشاب، يعني ماشي شي marque اللي هي معروفه. المهم عندي هنا بزاف ديال الحوايج، راه قلت لكم المغرب كامل جبتو، راه une valise كاملة عامرة بالحوايج والباروك ديال المغرب، راه ما يمكنش. هذا سلو صايباتو ليا ماما، انا صراحة ما كناكلش سلو، mais قلت لها ماما صايبي ليا عافاك شوية ديال سلو pour الزوج الكريم، et voilà صايبت ليا واحد شويه، قالت لي ديه معاك. et كانت غتصايب ليا اكثر، غتعطيني اكثر، mais le problème c'est que كاين le poids ديال la valise، le poids ديال la valise راه كان عندي شي 25 كيلو، يعني il dépasse les 23. وهذيك اللي تلاقينا معاها سبحان الله في خدامه تما ما شدتش معنا العكس، du coup ما كرهتش نجيب معايا اكثر واكثر، mais كاينه la contrainte ديال le poids، du coup c'est pas possible انك تجيب معاك داكشي كامل اللي بغيتي، c'est pas possible. المهم شرينا كويسات ديال المغرب، كنشجعوا المغرب ديالنا. هانتوما باش نبقاو نشربوا القهوة والحليب. خديت واحد la casquette ديال المغرب، هانتوما يا لالا كيفاش جيتكم، malgré que كبيرة عليا شوية mais عجبتني، زوينه. كي جيتكم؟ واعرة ولا ماشي واعره؟ واعرة يا اختي، واعرة واعرة واعره. وشي خديت الشباكيه، الشباكيه لرمضان. خديت je pense deux types، خديت هادي اللي كنعرفو كاملين، et خديت واحد كيقولوا له المقروط. ما انا صراحة ما كنعرفش فهادشي ديال الشباكيه والمقروط وهذا، mais ضروري كيكون في الطبلة ديال رمضان. راكم عارفين حنا التقاليد ديالنا المغاربه، ضروري ضروري من هاد التخربيق هذا. la vermicelle هي كاينه هنايا، كنلقاها عند هذوك الجزاره العرب، كيكونوا كيديروا هاد les vermicelles بحال هادو، هاد الشعرية الصينيه، mais ماشي ديما، يعني انت وزهرك. du coup خديتها جبتها معايا وصافي. المهم جبتها معايا، جبت معايا المسكه. انا ضروري فين ما نمشي للمغرب نجيب معايا المسكه ديال المغرب، malgré que كاينه هنايا وخصك تشوفها واش فيها الجيلاتين ولا ما فيهاش، mais فين ما كنمشي للمغرب كنجيب معايا المسكه. راه كنت باغا نشري كثر، mais اخر نهار كان جا مع الماتش ديال المغرب، du coup ما ساليناش ان المهم تفرجنا et cetera، وما كانش الوقت ان نخرجوا نشريو et cetera من ال supermarché. du coup هادو كنت خديتهم وكانوا بقاو، صافي قلت نجيبهم معايا. ايوا هادشي اللي كاين. et aussi خديت شي زيوت، je pense خديت جوج ديال الزيوت، واحد ديال الازير واحد ديال الثومه، غير هو فينا هو ما نعرف، فينا هو ما نعرف. Voilà c'est tout. et ah oui، ها هو شو هادو خديتهم باش ناخدهم باش نتسمى خديت الباروك ديال المغرب. علاش؟ حيت مثلا الزيت ديال المستخلص ديال الثوم ما عارفاش شنو كيديروا به، واش زعما الا درتو للشعر كيحيد القشره، je sais pas. داكشي باش اللي عارف ولا اللي عارفه شنو كنديرو بالزيت بمستخلص الثوم يخلي ليا في commentaire شنو نقدر ندير به، حيت الا ما درت به والو راه غنرميه، bien sûr غادي نقدم ونرميه. وجبت معايا d'autres épices مثلا، بلاتي راه ما وريتكمش، راه جبت معايا اللويزه، هذه ما وريتها لكمش je pense. جبت معايا واحد العشوب ديال اتاي، كيجيبوا اتاي غزال، خصكم vraiment تجربوهم باش نقنعكم. ها هما، oui ها هما هادو اعشاب الشاي ديال الصحراء، كيجيبوا اتاي بواحد النكهة impossible، ما غاديش تذوقوا اتاي في شي بلاصة اخرى بهاد le goût هذا، vraiment واعر. et aussi خديت المهم واحد التمر واحد اخر، كرتونة واحدة اخرى، et اندومي. انا normalement ما بقيتش كناكل داكشي اللي ماشي صحي، صافي j'ai décidé انني نبدا واحد la nouvelle page، mais راكم عارفين اندومي ديال المغرب ما كاينش بحالها، واعره. كنحماق عليها. Et voilà، خديت منها deux packs. Et je pense كانت la dernière chose اللي بغيت نوريكم هو خديت جوج ديال les épices. خديت هذا ديال الريحان et خديت هذا، خديت مسحوق ديال شنو تقولي نتوما، الكوزه. خديت ديال الكوزه. صافي، هادشي اللي جبت معايا من المغرب. Et aussi كنت جبت معايا واحد الجليبه، واحد القفيطن et cetera. Et bien sûr pour le رمضان ما بقى والو. صافي، هادشي اللي كنت جبت معايا. Et voilà، c'est tout. هنايا غادي يكون سالا la vidéo ديالنا، غادي نكونوا رجعنا للدار، ودعنا المغرب، جبنا معنا الباروك ديال المغرب. Et aussi المغرب كيبقى في القلب ديالنا bien sûr. نتمنى انه la vidéo تكون عجباتكم، يكون عجبكم شنو جبت معايا من المغرب. Et aussi ما تنساونيش ب les likes ديالكم، ب les commentaires ديالكم الزوينين bien sûr، et follow باش يوصلكم كل جديد على القناة ديالي. Sinon à la prochaine vidéo، au revoir.